ايه الفرق ما بين كلمه بول وبسين؟ طبعا الاثنين معنى حمام سباحه في مصر، بس كلمه بسين دي كلمه دارجه من الفرنش وورد بايسين او بساين. انا مش متاكد قوي من نطق الفرنش، بس هي بمعنى حمام سباحه اللي هو سويمنج بول في الانجليش. تعالوا بقى اقول لكم على الاستخدامات المختلفه لكلمه بول في الانجليش. كلمه بول ممكن تيجي بمعنى منطقه كده صغيره من الميه الراقده، فلو انا قلت مثلا I'm looking for crabs in the rock pools near the beach. بول برضو بتيجي بمعنى شويه سوائل على سطح معين، زي مثلا a pool of oil, a pool of blood. lying on the floor in a pool of blood. كلمة بول بتستخدم حاجة اسمها كار بول، وده سيستم كده لما يكون مجموعة من الناس عندهم برايفت كارز، فبدل ما يستخدموا عربياتهم كلهم في يوم واحد، واحد بيستخدم عربيته اليوم كلهم، وفي اليوم التاني حد تاني بيستخدم العربية بتاعته. كلمة بول برضو بتيجي بمعنى الفلوس اللي بتتلم من مجموعة من الناس، تمام؟ واللي بيكسب بياخد الفلوس دي كلها، زي مثلا who won the pool. لكن في انجلترا بيقولوا عليها ذا بولز او فوتبول بولز، ودي بتكون نوع من انواع الجامبلينج او القمار. وبول برضو بتيجي بمعنى لعبه البلياردز او البلياردو، فنقول مثلا play pool او shoot some pool. وكلمه بول ممكن برضو استخدمها كفيرب، معناها ان انا الم فلوس من مجموعه من الناس عشان نستخدمها بغرض معين، زي مثلا لو انا قلت the children pooled some money to buy their parents a gift. We all pooled our money. وممكن برضه استخدمها بمعنى share information او money عشان اعمل مصالح مشتركة. Our respective governments have agreed to pool their resources.